مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لا لونغ فرونسيز، ومرحبا أيضا بكم في هذا الدرس الجديد الذي سأستعمل فيه مجموعة من الكلمات المتداولة كثيرا في اللغة الفرنسية لتركيب جمل، وأيضا سأعلمكم كيف تتكلمون اللغة الفرنسية. سأبدأ الدرس على بركة الله. مثلا سأبدأ ب ce sont ce، أي هؤلاء هم، أو هذه هي التي. هؤلاء هم نستعملها مثلا للأشخاص، وهذه هي التي نستعملها عندما يكون أي للغير العاقل. نقول مثلا les jouets de marque. Ce sont ceux de marque، أي ألعاب مارك، هذه هي التي لمارك. لجوي ألعاب. فقط قبل أن أتم مشاهدينا الكرام، فإنني سأطرح سؤال في آخر الدرس، سؤال بسيط جدا، ولكل من أجاب عن الأسئلة التي سأطرحها في هذا الشهر سأختار 10 عناصر أو 10 أشخاص سأرسل لها الدروس عبر الجيميل أو البريد الإلكتروني ككتب عبر البريد الإلكتروني أو عبر الجيميل. أنتم فقط عليكم أن تجيبوا عن السؤال في آخر الفيديو. أجيبوا عن السؤال الموجود في آخر الفيديو أو المطروح في آخر الفيديو. قلنا لي جوي دو مارك، لي جوي الألعاب، دو مارك أي مارك، ألعاب مارك. سو سون، سو هذه، سون هم، ولكن هنا نقول هي، ألعاب هي، التي سو لمارك، هذه هي التي لمارك. هنا استعملت هذه هي التي أي لجوي لغير العاقل. الآن سأستعمل العاقل لجوي أي الألعاب غير العاقل. سأستعمل مثلا لي زونفون، لي زونفون أي عاقل، الألعاب غير عاقل، ولي زونفون عاقل. لي زونفون du voisin، ce sont ceux du voisin مثلا. Les enfants du voisin جملة، و ce sont ceux du voisin جملة أخرى. فقط أقول لكم أن ce sont ceux تعوض les enfants مثلا أطفال الجيران، أو هؤلاء هم للجيران، هؤلاء الأطفال هم للجيران، أو هؤلاء هم للجيران. Les enfants du voisin أو ce sont ceux du voisin. c'est celle، إنها تلك، c'est celle، إنها تلك. مثلا la jupe de maman c'est celle de maman مثلا. ثنورة، من يعرف اسم لا جيب بالضبط فليكتبها باللغة العربية في التعليق وجزاه الله خيرا. ثنورة أمي، أو إنها تلك لأمي. c'est celle de maman، la jupe de maman، ثنورة أمي. c'est celle de maman، إنها تلك لأمي. c'est celui، c'est celui، إن هذا. مثلا le pantalon de Pierre أي سراويل Pierre، le pantalon de Pierre c'est celui de Pierre، c'est celui de Pierre. le pantalon de Pierre c'est celui de Pierre. سراويل Pierre، أن هذا لبيير. le pantalon de Pierre c'est celui de Pierre. أو مثلا قلنا c'est celui أن هذا لبيير. أو مثلا يمكن أن نقول le vélo de Paul c'est celui de Paul. دراجة بول
إن هذا l'épaule. Le vélo de Paul, c'est celui de Paul. دراجة Paul, إن هذا l'épaule. أي أن الدراجة l'épaule. C'est celui. Les chaussures de Julien, les chaussures de Julien, ce sont celles de Julien. Les chaussures de Julien, ce sont celles de Julien. أي أحذية جوليان هذه هم لجوليان. Les chaussures de Julien, ce sont celles de Julien. أحذية جوليان هذه هم لجوليان. هذه الترجمة ركيكة ولكن تظهر معنى الكلمة. les chaussures أحذية. مثلا تفهموا هنا أن le vélo, le pantalon, les chaussures et le pantalon السراويل, le vélo دراجة, les chaussures أحذية, أي تعرفوا العديد من المفردات وفي نفس الوقت تتعلمون تركيب الجمل. مثلا les vaches du fermier, ce sont celles du fermier. les vaches du fermier, fermier المزارع مثلا, أبقار المزارع, ce sont celles du fermier. إنها هم للمزارع أو إنهم للمزارع مثلا. la maison de Lucé, c'est de Lucé أو Lucier أو Lucé. هذا فقط اسم. هناك من يقول لوسيي, هناك من يقول لوسي. أي la maison منزل, لوسي لوسي, سي إنه للوسي. سأعيد الجمل وسأحاول الشرح. ce sont ceux, ce تعني هذه, sont تعني هم, ce تعني مثلا هؤلاء. ce و ce و ce. les jouets de marque, ce sont ceux de marque. مثلا يمكن أن تقول إنهم les marques فقط, ولكن أنا قمت بترجمة ce لوحدها و sont le verbe être présent, je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont. ils sont أي هم. ceux تعني هؤلاء, هؤلاء لي. إذا أردت أن هذه الجملة أو هذه العبارة أن تقولها باختصار, تقول هم لي. ce sont ceux تعني هم لي. les enfants du voisin, ce sont ceux du voisin, هم للجيران فقط. si celle إنها تلك, si celle إنها تلك, la jupe de maman c'est celle de maman, تنورة أمي إنها تلك لأمي. c'est celui إن هذا, le pantalon de Pierre c'est celui de Pierre, سراويل Pierre إن هذا لبيير. le vélo de Paul c'est celui de Paul, دراجة Paul إن هذا لبول. les chaussures de Julien ce sont celles de Julien. أحذية جوليان هذه أو هم لجوليان فقط. les vaches du fermier ce sont celles du fermier. أبقار المزارع إنها هم للمزارع, ولكن هنا يمكن أن تقول هم للمزارع. هم للمزارع تعود على الأبقار, لأن في اللغة العربية لا يمكن أن نقول إنها هم للمزارع. أنا فقط قمت بترجمة حرفية لهذا. la maison de Lucé أو Lucier c'est de la maison de Lucier. منزل لوسي إنه منزل لوسيي. مشاهدينا الكرام, السؤال الذي سأطرحه الآن هو ركب جملة تقول فيها مثلا أنا
مريض اليوم. أنا مريض اليوم. ركب جملة، اكتب الجملة باللغة الفرنسية تقول فيها أنا مريض اليوم. أنا مريض اليوم. وكل من أجاب عن هذه الأسئلة لا يهمني أن تكتبوها في الانترنت وتبحثوا عنها، فقط أجيبوا عن الأسئلة. إذا بحثت عنها أو سألت شخصا ما أو وما إلى غير ذلك فإنك تستفيد. وأنا أريد تحفيزكم، وسأضع جوائز على طول هذا الشهر، جوائز على شكل كتب سأبعثها عبر الجيميل أو عبر البريد الإلكتروني لكل من أجاب على الأسئلة الدروس التي سأطرحها في هذا الشهر. يعني يكفي أن تجيب على الأسئلة وفي نفس الوقت تستفيد لأنك تجيب عن الأسئلة، وستستفيد لأنك أجبت عن السؤال وأصبحت تتعلم اللغة الفرنسية، وأيضا أنك ستربح أو ستفوز بكتب سأرسلها لك على شكل بريد الإلكتروني إن أنت أرسلت العنوان. إن أنا طلبت منك العنوان وأرسلته سأرسلها لك عن طريق البريد الإلكتروني، وأيضا سأرسلها لك عبر الجيميل. ستصلك جميع الدروس مكتوبة وعلى شكل فيديو. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله.